Hello, in this video I will going to discuss about a new project called Fire Alarm System using temperature and gas sensor and I am using Tinkercad. في هذا المشروع استخدمت البيزو واستخدمت الغاز سنسور والتمبريتشر سنسور، كمان استخدمت الليد. هلا هدف المشروع انه اذا كان في عندي اي دخان او كان عندي اي مصدر دخان على السريع راح مستشعر الغاز يستشعر هذا الدخان، فبالتالي الجرس راح يشتغل ويعطيني انذار انه في يعني تنبيه للحريق، وكمان ايضا راح يضوي معاه الضوء الاحمر انذار انه في خطر للحريق. وايضا كمان في عندي temperature sensor، في حال اذا ارتفعت درجة الحرارة راح يعطيني انذار انه في خطر حريق، فبالتالي راح يشتغل البيزو وكمان الليد الاحمر راح يضوي. خلينا نشغل الكود. في عنا هنا الدخان بعيد عن الغاز سنسور، ما بيضوي الضوء الأحمر ولا البيزو كمان بيشتغل. لما أقرب الدخان على المستشعر راح يشتغل عندي الضوء الأحمر، وراح كمان البيزو يصير يطلع لي صوت علشان يعطيني إنه في خطر حريق. لو بعدت هذا الدخان عن المستشعر راح يطفي. كمان راح ننتبه على السيريال مونيتور، راح يضل يطبع لي درجة الحرارة، بس إذا قربت الدخان راح يصير يطبع لي fire danger warning، يعني إنه في خطر. نشوف كمان مرة. زي ما احنا شايفين صار يطبع لي خطر إنه في خطر حريق. لو رفعنا درجة الحرارة نفس الاشي، البيزو راح يشتغل والليد الأحمر كمان راح يضوي، وراح يصير يطبع لي درجة الحرارة اللي أنا ارتفعت عندي، وأيضا راح يصير يطبع لي الفاير دينجر وورينج. لو قللت درجة الحرارة أو انخفضت درجة الحرارة على السريع الخطر بيروح، فبالتالي الجرس راح يبطل يطلع صوت ويطفي، وكمان الليد الأحمر راح يطفي. وهيك المشروع بيكون جاهز إن شاء الله.